عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة 1141، وعنوانها: هل الإسراف في الطعام حرام؟ يعني ما معنى قوله جل وعلا: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين؟ حكاية إنه لا يحب المسرفين ديت صعبة جدا، لأن الإسراف من صفات المشركين الكافرين، وفرعون كان عاليا في الأرض ومن المسرفين. فكون ان انت مثلا تاكل كتير وتشرب كتير وتسرف في الاكل والشرب تبقى من المسرفين، وربنا لا يحب المسرفين، ده صعب. يبقى اذا ما هو معنى او ما هو المقصود كلوا واشربوا ولا تسرفوا؟ ليس المقصود الاسراف في الاستهلاك، فلا يوجد اصلا اسراف في شرب الماء، والاسراف في استهلاك الطعام عاقبته أن تحتاج إلى تجويع نفسك لتستعيد صحتك. الإسراف الحرام هو التبذير، هو أن تعد طعاما كثيرا جدا وتأكل بعضه ثم ترمي في الزبالة ما بقي. ده هو بقى الإسراف. شوفوا، احنا الأول أنا تعودت أتكلم عن نفسي، يعني أنا تعودت من وأنا كنت طالب في الأزهر صغير. كان في مثل شائع يقول لك: خسر بطنك ولا تخسر جيبك، بمعنى ان ما تبقيش اكل، الاكل اللي يبقى بدل ما ترميه كله. يعني ممنوع رمي بقايا الطعام. ولغايه دلوقتي، وام محمد ربنا يكرمها زوجتي رفيقة حياتي تعرف تماما ان انا يعني لا ارغب اطلاقا في رمي اي نوع من الطعام. بيحدث عندنا مآدب واكل كتير، بعد ما الناس تمشي الاكل اللي باقي يظل في التلاجة ناكل فيه لغايه لما يخلص، ما بنرميش حاجه. لما جينا هنا لامريكا برضو العزومات مستمره ونفس الطريقه، ان احنا ما بنرميش اكل خالص، الاكل يبقى بناكله كلنا. وانا بالذات يعني لما افضل ادور على اي حاجه باقيه واكلها. آه، لما جينا لامريكا لما جيت لامريكا لقيت حاجه جديده او ما كنتش اعرفها في مصر، اللي هو الاوبن بوفيه، اللي هو البوفيه المفتوح. بتدفع فلوس، وفي الاغلب في حدود المتناول، وبتخش جوه بقى اكل كتير، وخد زي ما انت عايز، لحمه واسماك وفراخ الى اخره، وطبعا حلويات والى اخره. فما كنتش بظبط نفسي في الاكل في الاول. انا كنت بدخل مبسوط جدا، وعملت حديث بقى بيني وبين نفسي اضحك، اقول ان القلب فرحه عند دخول الاوبن بوفيه. ومن اطلع بقى وانا واكل ومتخم، فاقول ان للقلب غصه عند الخروج من الاوبن بوفيه. وبعدين بقيت اظبط نفسي ان انا ما اكلش واشبع، اكل على يعني بحيث ان انا استريح. لكن لم يحدث على الاطلاق ان انا جبت اكل كتير وكلت منه والباقي رميته، وناس كتير بتعمل كده. آه وبعدين يعني في النهايه وصلت الى بقى مرحله ان كبرت، وعاد عندي بقى آلام في المفاصل، وعندي كذا وعندي كذا وكوليسترول والقلب، وقالوا لازم تخس. فجدت بقى حديث جديد بقى من تأليف عبد الحليم حافظ، اللي هو وداع يا دنيا الهنا. والسمين بعدت عنه، اللحمة بعدت عنها، قعدت باكل يا دوب كده، يعني فراخ، يا دوب سمك، يعني حاجات كده، ويعني مش كتير، عشان خاطر يعني بدفع تمن ان انا اكلت كتير زمان. فهو ده اللي بيحدث ان انت الجسم له ميزان، اذا انت زودت في الميزان غصب عنك لازم تخس، ويكون ده هو صحتك. فبالتالي بقى موضوع ان انت تاكل كتير ده مش موضوع اسراف، ده غير كده. انا هتكلم عن ابني سامح. ده ابني سامح ده رقم 5. جه يعني مع اخوه الاستاذ حسام، وقلنا وما كنا في بoston،
وعشان خاطر ابهرهم بقى بامريكا فخدتهم بقى على الاوبن بوفيه. كان اوبن بوفيه اول ما رحنا اوبن بوفيه امريكي اسمه كانتري بوفيه. فسامح بص وشاف الحاجات دي فانبهر وقعد يعبي وياكل. قلت له يا سامح اللي تجيبه تاكله ما ترميش حاجه. قال له يابا، هو دايما يقول لي كده، يابا يابا انا حوت. قلت له طيب يا سامح بس اوعى ترمي حاجه، كل واشبع بس اوعى ترمي حاجه. وين في الاخر جاب طبق قد كده. قلت له يا سامح مش هتقدر تكمله. قال لي يابا انا حوت. وبين كل ومش قدر يكمل. ايه يا سامح؟ قال لي يابا الحوت بقى كتكوت. قلت له لا هتكمله. وكمله غصب وراح السفره. بس اتعلم بقى من الموضوع ده. يعني بالمناسبه سامح ده على فكره انا كتبت عنه مقاله زمان اسمها قلت لابني سامح. طول وعرض. انا كنت قاعد مره في مجلس من علية القوم في مؤتمر، ودخل لابس جلابيه بلدي وعشان يحط قدامي مفتاح العربيه بتاعته. فدخل كده مفتاحه يابا وحط منظره بقى وهو طول وتخن ما شاء الله زي يحيى شاهين في فيلم بين القصرين. الناس اللي قاعدين يعني نظروا له باعجاب واحترام لدرجه ان انا كنت هحترمه انا كمان. قلت الله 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 انا هحترم الواد ده ابني ولا ايه؟ يعني احنا اتعلمنا ان الاسراف هو ان تلقي ببقايا الطعام في الزباله. لكن كل وكل واشبع، واحسن لك ان انت لا تصل لدرجه الشبع والتخمه، لان ده انت في النهايه هتدفع الثمن. وده اللي انا بقول لسامح، بقول له دايما يا سامح ما تعملش زي ابوك وتدخل وبعدين تيجي في نهايه العمر تبتدي تروح بقى الكوليسترول والضغط والحاجات كل المصايب ديت. يا ابني ترفق بنفسك، لانك انت في النهايه لازم هتضطر ان انت تعمل رجيم او دايت وتخس. فاللي انت اكلته كتير بتدفعه. ده يعني نقول بقى ده يعني ذنب عقابه فيه ان انت تاكل كتير، لكن ليس اسرافا. فالاسراف بقى اللي هو حاجة تانية خالص، اللي هو التبذير اللي جاء في قوله سبحانه وتعالى ولا تبذر تبذيرا ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. الآية 26 و 27 من سورة الإسراء. الواقع أنا افتكرت حاجة. كان في واحد بقى من المترفين اللي هم الرعاع اللي عادوا بليونيرات، وجه هنا في يفتح له يعني فرع لشركته في نيويورك، واختار واحدة يعني عشان خاطر تشرف على الفرع إلى آخره، وعزمها على مطعم، وعشان خاطر بقى يعني ايه يبهرها. فجاب اكل كتير قوي، وهي طبعا امريكيه بيضاء يعني بتاكل بقى يعني ناس محترمه يعني. فهو قعد ياكل وشبع، ابتدى يبوظ في الاكل اللي موجود، يرمي ده على ده يرمي ده على ده، وهي تبص له كده باحتقار. وراحت قايمه وقالت له انا مش هشتغل معاك. ليه؟ قالت له لا ما تنفعش حد يشتغل معاك. قالت له انت عارف الاكل اللي اتعمل ده كان الاول ايه؟ ده كان اول حاجه مزروعه، وبعدين بعد كده تجهز، وبعدين بعد كده تصنع، وبعد كده انطبخ وبنجالك. فانت تيجي وترميه كده بهذا النظام؟ لا لا لا. وتركته محتقرة له. ده هو يعني التخلف والذي ينتشر بين المترفين في بلاد المحمدية. الجماعة المترفين بتلاقي عندهم يعمل عزومة كبيرة قوي، واحنا بنشوف يعني بنشوف على اليوتيوب ناس بقى من أكابر المجرمين رجال الدين وغيرهم قاعدين وقدامهم الخدم بيجيبوا حاجات قد كده، يعني خروف صغير، يجيبوا عجل صغير ويحطوه قدامهم، وهم كلهم مش هياكلوا قد كده، الباقي بيترمي في الزبالة. وشفت مرة واحدة مذيعة عزمها واحدة أميرة
يعني في بلاد المترفين، وحط بقى الأكل من الأول للآخر في الحاجات اللي هي الأواني اللي هي بتسخن دي. وطبعا المذيعة كده عاملة زي القلم الرصاص، والأميرة زي القلم الجاف، رفيعين قوي، وهي بس كل شوية تكشف لها على الطاعة عشان خاطر توريها يعني شوف قبل كده احنا عاملين ليكي ايه ومهتمين بيكي قد ايه. وفي الآخر طبعا هم كلها ما هتاكل طبق قد كده، والباقي هترمي في الزبالة. مين بيروح ياكل في الزبالة؟ من الذي ينافس الكلاب والقطط في الأكل من الزبالة؟ هم المحرومون. فعندك ناس مترفون بطرت يعني معيشتهم، بطروا يعني وكم من أخرجت من قرية بطرت معيشتها، هم دول. ودول ده يعني إرهاص بالهلاك. ويعملوا أكل قد كده، ياكلوا منه شوية والباقي يترمي في الزبالة. ده هو بقى الإسراف، ده هو الإسراف، وده بقى اللي ربنا سبحانه وتعالى لا يحبه. اما ان انت تاكل كتير، انت في النهايه قبل ما تاكل كتير هتبتدي غصب عنك تبتدي ترجع وتعمل دايت او تخس يعني الى اخره. يعني هذا هو فهمنا لقوله جل وعلا: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين. فانه لا يحب المسرفين يعني ولا تبذر تبذيرا، ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. اهلا وسهلا بكم احبتي. لا تنسوا الاشتراك في قناة أهل القرآن، وشير ولايك، وعليكم السلام.